السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا في كل مكان. أسعد الله مساءكم من جديد. النهارده يا جماعة حلقة عن كريم مزيكا. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتضغطوا اللايك ونخش على أول فيديو ليه. بحر شر قام علينا، رحمة غرق المدينة، صحبة بيعب علينا والغلاء ملوش حلال. بتشوفوني تضحكوني على الغلط تسقفوني، طول ما أنا عليك قولولي دوس علينا دوس فدان. وزي ما انتوا شفتوا كده يا جماعة كريم مزيكا جايب فكرة جديدة، وطبعا هيدوله 10 من 10 عشان فكرة جامدة جدا. ونخش على الفيديو اللي بعده على طول. تحت الشباك بنت القمر واقف بغني بنادي عليها، فجأة طلعت القمر وقلت لها اني وطبعا يا جدعان الفكرة دي برضه يا جدعان جامدة، وهنديله 10 من 10. واكتبوا لنا في التعليقات ونخش على الفيديو اللي بعده على طول. مرة طلع واحدة تيجي بالدماغ وانتوا تدوا مين طلع في الفراغ، انا ينزل يعمل انفجار والفراغ ما يساويش 10 ساعات. اطلعت وش مين النهارده؟ اطلعت وش عيل ابن بردة. الفيديو ده يا جدعان مفيهوش شغل قوي، يعني مش قوي يعني، وهدوه 8 من 10. وكده يا جماعة كلنا حلقتنا. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتضغطوا اللايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.